أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فقلنا اضرب ضاد में पलकला नहीं है فقلنا اضرب بعصاك صاد को ऊपर पढ़ेंगे بعصاك حجر فقلنا اضرب بعصاك الحجر حجر जीम के ऊपर जबर पढ़ना है हा जर जीम रा जबर जर जीम जबर जा रा जबर रा जा रहा है, लेकिन आखिरी हर्फ को वक़्फ में साकिन कर देते हैं तो क्या बनेगा जीम रा जबर हजर फजरत मिन हुस्नता عشرة عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء قيل لهم
على الذين ظلموا رجزا من السماء على الذين ظلموا على الذين ظلموا على الذين ظلموا رجزا من السماء على الذين ظلموا رجزا من السماء رجزا من السماء بما كانوا يفسقون رجزا من السماء بما كانوا يفسقون وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فقلنا اضرب بعصاك الحجر فقلنا اضرب بعصاك الحجر حجر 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 را को ऊपर पढ़ेंगे حجر حجر فقلنا اضرب بعصاك الحجر فقلنا اضرب بعصاك الحجر حجر حجر فانفجرت منه 12 عينا فانفجرت منه اثنتا تا ألف زبر فانفجرت منه اثنتا عشرة فانفجرت منه 12 عينا فانفجرت منه اثنتا عشرة فانفجرت منه 12 عينا فانفجرت منه اثنتا عشرة عينا قد علم كل أناس مشربهم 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 أناس مشربهم أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين ولا تعثوا في الأرض مفسدين كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء رجزا من السماء بما كانوا يفسقون
وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين صدق الله العظيم صدق